السلام عليكم، اهلا بيكم ومرحبا في موضوع جديد مهم من المواضيع اللي بتشغلكم. بنجاوب فيها على اهم الاسئله اللي بتوصل لنا. موضوعنا النهارده هو الشخير، علاجه. هل هو علاج بالادويه ولا علاج بالجراحه؟ كتير جدا الحقيقه لما بقول علاج الشخير بيجي وبيتبادر لذهنك على طول ان كلمه علاج يعني ادويه، يعني حاجه غير الجراحه. طب ما تيجي الاول ونشوف هو سبب الشخير ايه؟ سبب الشخير طبعا سد في مجرى التنفس. سد في مجرى التنفس ده يعني لما نيجي نقول سد في مجرى التنفس يعني مشكلة لازم تتحل عشان يبقى مجرى التنفس سالك. طيب هل في مشكلة تاني غير مجرى التنفس ممكن تعمل لي شخير وخنقة وتوقف نفس؟ طبعا هم سببين رئيسيين اللي بيعملوا توقف النفس والشخير أثناء النوم. يا إما مشكلة سدة، يا إما مشكلة في المخ بيبعت إشارات للصدر والمنطقة بتاعة الجهاز التنفسي بيحصل إن النفس بيقف فيه. طب هنقدر نفرق بينهم إزاي؟ المرة الأولانية أو الحاجة الأولانية، السبب الأولاني لو في سدة يبقى علاجه إن إحنا بنشيل السدة. بمثلا يعني لو في مشكلة في الأنف زي غضاريف أو حاجز أنفي أو لحميات، يبقى علاجها إن إحنا بنستأصل وبنصلح الحاجز الأنفي. لو في مشكلة في الحلق زي تضخم لوز أو ارتخاء في سقف الحلق، يبقى احنا بنشيل اللوز وبنصلح سقف الحلق. الحقيقة مرة ما انساهاش أبدا، مرة عملت حلقة في التلفزيون في إحدى القنوات. الحلقة قعدت ساعة وكان اسم الحلقة أسباب وعلاج الشخير. قعدت طول الحلقة أتكلم عن أسباب الشخير سواء كان في الأنف أو في الحلق أو في الحنجرة أو قعدت، وكل ما أقول حاجة أقول علاجها، يعني هيبقى العلاج بتاع الشخير يعني احنا نشيل السبب دوت. والحقيقه جيت في الاخر ما قلتش علاج الشخير ايه باي نيم، يعني بالاسم. فطبعا الناس كلها فين يا دكتور علاج الشخير، فين يا دكتور علاج الشخير؟ طب ما انا قلنا ان سبب الشخير لما يبقى نقول ان سبب الشخير هو حاجز انفي، سبب الشخير هو تضخم في اللوز، يبقى بديهي جدا ان العلاج يكون ان احنا بنشيل او بنستأصل اللوز او بنستعدل او بنعمل تقويم للحاجز الانفي. النقطة الثانية المهمة اللي أنا عايز أقولها أو السبب الثاني الرئيسي في أسباب الشخير، وإحنا قلنا مشكلة في مركز من مراكز المخ بتؤثر وبتعمل توقف للنفس. طيب هو السؤال إن لو في المشكلة بقى في المخ، هل العلاج هيبقى عملية؟ لا طبعا. لو في مشكلة في السنتر في المخ، مركز من مراكز المخ، وبتأثر على توقف النفس، العلاج في الحالة دي هيكون استخدام جهاز اسمه السيباب. السيباب دون جهاز فكرته ببساطة جدا ان هو بيضخ الهواء غصب عن العيان وهو نايم اثناء توقف النفس جوه مجرى التنفس بتاعه. فبكده العيان لما المخ يبعت اشارات يوقف النفس، يروح الجهاز ده شغال لوحده او بيشتغل اوتوماتيك ويبتدي يضخ الهواء جوه اثناء توقف النفس. طبعا الجهاز ليه مشاكله، ولكن لا بديل في حالات مراكز المخ اللي فيها مشكلة عن الجهاز دوت. الجهاز طبعا ده من مشاكله ان بيعمل شوية جفاف في الحلق، بيعمل شوية مشاكل في الجهاز التنفسي، سواء كحة سواء كان شوية بلغم، بيعمل شوية مشاكل في الرئة، لكن كلها مشاكل نقدر نقول عليها نقدر نعديها أو نتحملها، لكن في المقابل توقف النفس بمشاكله بنقدر نتغلب عليه. طيب هل في أسباب تاني غير السببين الأساسيين اللي احنا قلناهم؟ طبعا. طب هنقول مثلا لو في مشكلة في الفك، في عيانين جدا بيبقى عندهم مشكلة في الفك والأسنان، بيبقى الفك العلوي والسفلي فيهم مشكلة، بيبقوا ضاغطين على بعض جدا، بيقفلوا الفم أثناء النوم. علاجه بيكون ايه؟ علاجه ده بيبقى فيه دعامة او بنعمل تركيب عند دكتور الأسنان بتخلي في فتحة ما بين الفك العلوي والفك السفلي. في تاني برضو في مشكلة عند دكاترة الأسنان، لما يبقى في مشكلة في الفك السفلي لما بيبقى ريتراكتد أو الفك صغير أو داخل لجوه، كتير جدا بنشوف ناس تقريبا ما بيبقاش عندهم ده. العيان ده عادة بيبقى عنده شخير وخنقة، فالعيان ده بنعمل له ايه؟ بنعمل له عملية مع دكتور أسنان متخصص في جراحات الفك والوجه والفكين، وبيبتدي نعمل استطالة في الفك السفلي.
لكن في حاجات كتير جدا بقى بدنا نسمعها في علاج الشخير في الميديا. الحقيقه نسمع يقول لك مثلا عندي فاتح انف بيعالج الشخير، عندي مخده بتعالج الشخير، عندي ساعه بتعالج الشخير. حقيقه خلينا يعني نقول كلام عملي، انا ما شفتش حد جرب هذه الحاجات، لكن موجوده طبعا، لكن انا ما شفتش حد جرب الحاجات دي الحقيقه وجابت نتيجه. انا عايز اقول ان مثلا لو جالي 100 عيان بيشتكوا بشخير وتوقف نفس، هلاقي منهم 95 حاله عندهم سد في مجرى التنفس، وسد في مجرى التنفس دي علاج عمليه. وهنلاقي مثلا 3 حالات عندهم مشكله في السنترال في المخ، وفي حالتين مشكله في الفك وفي الاسنان. انا عايز اقول ان احنا موضوع الشخير موضوع مهم، ودايما لازم نركز في التشخيص الصح، هو اللي بيوصلنا للعلاج السليم. وزي ما بنقول دايما، اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا. مع تحياتي دكتور هشام إبراهيم.